السلام عليكم ومرحبا بكم. فيديو جديد. فيديو اليوم غادي نشارك معكم ال ensemble المحجبات اللي داير ضجه كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي. كما كتشوفوا معايا الموديلات كيجيو رائعين، وكل موديل كينسيك موديل. فكنتمنى من الفيديو ديال اليوم الى الاعجاب ديالكم، واذا عجبكم ما تنساو لي like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم كل جديد. فنخليكم تكتشفوا باقي الموديلات. وبالنسبة لهاد الموديلات، حيت بزاف منكم غيسولني هكا في التعليقات، نوع القماش كريب من نوع ممتاز. وبالنسبة للمقاسات كاين جميع المقاسات وكل عفوا اثمنه جد مناسبة، وكل موديل الثمن ديالو، وتوصيل طبعا مجاني لجميع المدن المغربية، وتوصيل حتى لباب الدار، والدفع عند الاستلام. وكما ديما كنقول لكم شعارنا قلب عاد خلص. وكيف ديما لابد نشكركم في كل فيديو على حسن المتابعة والمشاهدة، وكذلك ثقتكم فيا. يعني بزاف الاخوات متتبعاتي اللي جاو خداو من عندي هاد المنتوجات، والصراحة دائما الحمد لله اي وحده خدات من عندي والا كتشكر المنتوجات اللي كنشارك معكم ديما. الحمد لله على الثقة اللي دايرين فيا والحمد لله. وكما ديما كنقول لكم اللي بغى شي حاجة من هاد المنتوجات اللي شاركت معكم اليوم فقط خليو ليا تعليق، وانا غادي نخلي لكم رقم الواتساب باش تواصلوا معايا فيه. وشكرا لكم بزاف على les likes ديالكم اللي كتخليو ليا كل فيديو وتفاعلكم. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، فخليتكم على خير، نتلاقاو في منتوجات جديدة ان شاء الله، ومازال جديد ان شاء الله كاين ومفاجآت اخرى. فبسلامه عليكم.